الفيلم ديالنا جاي من عام 2000. هذا تصايب في عام 2000 في الطاليان، منطقة ديال la Sicile، وكاينين شي لقطات في جديدة. هذا ريناتو 13 عام تيطير، لا هو لا صحابو، جا ناشط هاد النهار هذا، قال لهم راه شاري بيكالا. الفيلم داير عليه هو وعلى هاد ختنا مالينا. الدراري فين ما تيفيقوا الصباح تيمشيو تصافوا، يجلسوا فوق الحيط تسناو تدوز البعلوك تياكلوا السلام. مشكلة، ايوا خصو الحل. صافي السيد ولات كتبان لي غير هي ولا مهم، ماشي هو الدراري كلهم. نتوما تتشوفوا الحال اللي دايرين لا فين ما مشات تابعينا. في الليل مسكين ما تيجيش الناس ولا تتبان ليه المدرسة ما تيمشيش ليها، مرة مرة تيحرق. علاش؟ باش يمشي يجلس لها قدام الدار. واحد النهار وهي تعيط ليه، اجي اجي تسخر ليا. مدات له فلوس، طاحو، هبط هز عينيه، هو يفيق كيحلم. ما علينا. في الليل بعلوك ما معاتقش، هو كيمشي سيدي كيمشي للدار، عندها واحد التقيبه في الشرجم تيبقى يطل منها. واحد النهار نتوما كتشوفوا لابسه غير combinaison مسعوده، كيدور عينيه، بانت ليه التصويره ديال راجلها. المهم بالنسبة لي هو الراجل ما كاينش، راه ما كاينش، راه بوحدها. المهم هو المراقبة المستمرة، ما كيتزاقلش، فين ما يلقى شي وقت اولا ما عندوش الوقت يدير الوقت يجي يشوف. مصيبة، هذا هو الحرمان. واش شفتوا الانترنت وكذا هادشي اللي تزاد. المهم واحد الليلة تيطل عليها، خدمت واحد دويسك، مشى شرا خوه، شرا خوه ولا كيخدمو، كيتفكرها. ها هي هاد الليلة جات لعندو، ايوا سار كيعري فيها، ولكن بيني وبينكم عاد تيحلم. ما علينا. ايوا صافي ولا يفيق بها ينعس بها. ها كيفيقوا الصباح الدراري يمشيو يجريو يتسناوها، هما كيشوفوا شوية ويزيدوا هو كيتباع، هو ما كاينش، هو لاصق ما باغيش يتفاك. موالين المدينة كيكرهوها. علاش؟ حيت زويونه والعيالات تما، نتوما غادي يبان لكم واحد الشانطيو، يعني كلشي تيقول هادي كيفاش قضيتها. هاتو العيالات، ايوا راكم فهمتوا. ما علينا. العيالات كيقولوا كتمشينا مع رجالنا، وخونا كيف العادة ما كاين عسل خلاص يكري، لدرجة انه كاع ما غاديش يخلي باه ينعس، كينوض كيسب عادي ماشي مشكل. واحد النهار جات الخبار بلي راجلها مات رسميا، والناس زعما عوض ميكا وبداو تيصفقوا. علاش نشطو ختنا صافي ما راجلها مات ولات ديالهم. البعلوك ولا كيحلم انه كيواسي فيها. هانتوما كتشوفوا الناس اللي في ال village كلشي ما كاين كيهضر عليها هي البيار. هانتوما كتشوفوا هادو دابا مجمعين، هذاك كيقول لي عرفتي اش كاين، انا تم، الاخر كيقول لي لا غنسبقك، الاخر يقول لا انا تم، ومجمعين بها ومدورين الهضرة عليها. علاش؟ حيت ولاد ديال راسها، راه ماشي هاد المرض راه كاين في العالم كله، خاص عمرها تبان فيها. خونا فين ما يسمع شي واحد كيعاير فيها كيدفلمو في الكاس، وحده بان لها في الصاك كتعاير فيها، ايوا الحب ديالو عايرو ليه حشوم. ما علينا. خونا مشى كيبركاك، بانت ليه هادي جالس كاع طار لها على واحد ال combinaison، ايوا دا داك ال combinaison وراكم تم. هاد النهار بواحد الخلقة حاطو على وجهو ما كاين عاقلب، مو شدت هذاك ال combinaison حرقاتو، وقال لي والله ولدي لا خرجتي، طرق عليه الشرجم. خونا grève de faim، انا ما واكلش. جابو الطبيب، الطبيب قال لهم شوف الدري ما خصو حتى خير، خصو على البرد، خليه يخرج برا. خرج، ها هو ها الجديدة كتبان لكم اللور الصور ديال الملاح. ما علينا. خونا ولا ديما يجي تمايا كيشوف اش واقع، او كيبان لي الخيات ما كاينها. المهم الدياب كتار، الكلاب لا ماشي الدياب. هاد النهار تيطل وبان واحد القبطان كان داخل عندنا الخبار في راسكم. قبطان تلاقى مع المحامي، قال لي اش داكشي؟ قال لي انا باغي نخطبها. قال لي انا باغي نخطبها، لا صاحبتي لا كنحبها، تزطرطا تصرفقو. ناضت تشنضيل بيناتهم، جا المخزن. القضية غادي تكبر، غادي توصل حتى المهم ال secteur كله ولا عارف شنو واقع. وصلوها للمحكمة. ايوا المحكمة تعني حاجة اخرى، المحامي غوت وكذا وهادي ولا ما دارت والو. راكم عارفين الاتاويج ديال المحامي، الله يغفر لنا ولهم. ما علينا. ايوا بقى يتقاتل، يلا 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 تخرج quitte صافي، ما يتسالوا ما تسالهم، الله يعاون مالينا بريئة. البعلوك تيتفرج في الليل، مشى لقى المحامي عنده. ايوا ختنا مسكينة جبدت شي ريالات، قالت لي هاك، هو يلوحهم. قال له ويلي انت شنو الريالات كضحكي انت ولا كتفلى عليا؟ ما علينا، شي قلة الحياة كي دايرة. ايوا المهم دخلوا راكم تم، لما نزيد نشرح. البعلوك ديك الشجرة كيبقوا فوق منها، فط مشى ليه دراع. فلي كاع غنمشي للسينما نتكالما. جلست واحد الهيبانية، هذيك هيبانية هي كطير، راكم شفتوها حيدت الخاتم وراكم فهمتوها اش دارت. ما علينا. التحرش بطفل هي هادي. هنا كتشوفوا مات مالينا جات باش تعاونها باش تجري لها هذاك خوينا، فكتها منه حين تلصق صافي السيد ولا يدور يدور ويجي، راكم فهمتوا. وبما انه كاينه الحرب، الالمانيين هجموا، صاروا تصيفطوا في القنبول، هرب الرع، جات ضربه في موت مالينا. ايوا موت مالينا ماتت، هي اللي كانت كتصرف عليها، اذا خاصها تدبر لها خدمة. المهم ما كاينه عاود خدمة وحده، خصوصا الالمانيين دخلوا، يعني الخدمة موجودة. ولات كل ليلة كل هادي مع هذا قبطان، هذا كولونيل، هذا كذا. المهم دوزوها القريضيه هما الاولانيين، وهاد بداو اللي تحت منهم غاديين من les officiers les sous-officiers، وها هي خدامه. ايوا مالين ال secteur كلهم ولاو عارفين راه كتمشي مع الالمانيين، ولاو حاسبينها خائنة. وريناتو راه ما كاين عا السينما وسلخ، ما كاين عا السليخ. ومالينا مكبتاها مع الالمانيين، هو كيشوف داك الشيء صافي هو يمرض. هانتوما كتشوفوا طاح سخف، باغي يكون تا هو تما. ماشي بقات فيه. ما علينا، او كلشي الا انا. او باه داو عند الفقيه، والو ما دار مع والو. باه اش دار؟ هو يدي حاشا وجهكم للدار ديال، راكم فهمتوا راه باينة. ايوا داز شي ايام دخلوا الميريكان، جروا على الالمانيين. ايوا الخبار في راسكم، ما عليناش غيوقع عليها. ها انتم كتشوفوا عيالات شدوها كرفسوها بديك الدعوة ديال انها خائنة، وهي راه ماشي قضية خائنة، احسد حسد حين زويونه وهادي، وراهم شفتوهم كيفاش دايرين. ايوا حكموا عليها باش تخوي المدينة ولا ال village ولا اللي بغيتو. شوية هو يجي راجلها كيقلب عليها، اللي تيسولو تيقول لي ما عرفتكش اش كتهضر، ما شناهاش، ما في خبارناش، ما كاين علميم. ريناتو هو يتسوق الخبار ويتبعو، قال واش نيت راجلها وكذا، بغى يتاكد. صافي البعلوك قال هذا راجلها، تاكد بلي راه هو. بالاخص هنايا هذا فاش غيصرفق هذاك خوينا، جا حداه تقرب منه، خلى لي واحد الرسالة شرح لي فيها كلشي. هذيك الرسالة هي اللي خلات، يعني دارت ليه الطريق باش غيمشي يتلاقى مالينا مرتو وغادي يجيبها، وفعلا غادي يرجعوا. ها انتم غادي يبانوا لكم مال ال village كلشي متخلع. صاحبنا ريناتو مدبر على تيتيزا قدو، ها هي معاه، وهذاك رجعت هي وراجلها. وال village اللي وقع هو انهم ملي ولات مع راجلها وكذا ولاو كيحترموها وكذا. ها انتم تشوفوا تهضروا مع كاين اللي كيعطيها السلعة فابور. المهم هنا سالت القصة ديالنا. وواحد المسألة اللي لاحظتها هي أنه نفس الفيلم كاين في فيسبوك، تيقولوا الطفل 13 عام تينكح واحد عندها 35 عام، دايرينها في العنوان وخدامين تيطلقوا على بنادم mineur او majeur، ممنوع الجنس بيناتهم ولو في الفيلمات في القانون الأوروبي. المهم مبقاوش يدوخوا عليكم. الجديدة الصور ديال الملاح. السلام عليكم ورحمة الله.